مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. بتمنى تكونوا بخير وأفضل حال انتو عم بتشوفوا فيديو اليوم. وصفتنا لليوم رح تكون وصفة مميزة، وإن شاء الله إنكم رح تحبوها. اليوم رح نعمل مع بعض ألذ وأطيب كيكة برتقال ممكن تعملوها. وصفة مميزة، تابعوها معي خطوة بخطوة. ويلا تنبلش. بداية بدي 4 حبات من الكلمنتين. بضيف عليهم بيضتين بحرارة الغرفة، وبضيف عليهم كمان ملعقة وسط من السكر الفانيليا، ورح أخلطهم كلهم مع بعض بإبريق الكوكتيل. هون بدي أحكي ملاحظة كتير مهمة. الناس اللي ما عندهم إبريق الكوكتيل، أو كمان الناس يلي ما بيحبوا يستعملوا إبريق الكوكتيل لهيك وصفات، أكيد فيكن تستغنوا عنه. تستعملوا كوب من العصير البرتقال يكون معصور ومصفى. بتضيفوا عليه بيضتين بحرارة الغرفة وملعقة صغيرة من الفانيليا، وبتحصلوا على نفس النتيجة. هون بعد ما خلطتن كتير منيح بالخلاط، ضروري جدا اني صفيهم. رح صفيهم باستعمال المصفية. رح تلاحظوا هول الحبوب السود، هيدا كان عود الفانيليا اللي حطيته معهم. الفانيليا هي انا عملتها على ايدي، هيك بيجي شكلها. بعد ما صفيتهم، رح اضيف لها كمان ملعقة صغيرة من الفانيليا بتعطيها نكهة اطيب. وبضيف كمان ملعقة طعام من الخل الابيض، وكمان برش البرتقال أو الكلمنتين. أنا برشت معه قشر حامض الليمون، حامض الليمون الأخضر، كمان بيعطي نكهة منعشة. هلا رح ضيف السكر. بدي كوب ونصف من السكر الحبيبات. استخدموا أي كوب عندكم بالمطبخ، المهم تكملوا كل المكونات بنفس الكوب. بحط كمان نصف كوب من الزيت النباتي. سعة الكوب اللي أنا مستعملته 300 مل. بضيف له هلأ اللبن الزبادي أو اليوغرت. بدي ملعقتين طعام مليانين من اللبن الزبادي. بهالمرحلة هون رح ضيف لهم كمان بيضتين بحرارة الغرفة. بعتذر منكم، الكاميرا كانت مطفية أنا وعم حط البيض مع الخليط فما انتبهت. هلأ بخلطهم مع بعضهم كتير منيح لمدة دقيقتين. وبعده بضيف عليهم الطحين أو دقيق القمح. بدي كوبين ونصف من الطحين، ضروري يكونوا منخولين. أنا نخلتهم قبل ما بلش تصوير تما اخد وقت قدام الكاميرا. بضيف لهم البيكنج باودر. بدي 3 ملاعق صغار من البيكنج باودر. رح أضيف له كمان البيكربونات الصوديوم، تكون مكررة للطعام. بدي نصف ملعقة صغيرة. وأكيد ما بننسى رشة الملح. رشة الملح أساسية بكل وصفة حلو، بتوازن بين النكهات. بخلطهم كلهم مع بعضهم باستخدام المضرب اليدوي. بقلبهم بشكل كتير منيح تيمتزجوا كل المكونات مع بعضها، وما يضل في أي تكتلات للطحين. هون انخلطوا معي كتير منيح. شايفين قوامه كيف؟ قوامه بيكون هيك. هلأ بجيب عندي الصينية اللي بدي دخلها على الفرن. رح حط بنصها كباية تيعطيني شكل قالب الكيك يلي بيكون مفرغ من الوسط. استخدموا هاي الطريقة إذا ما كان عندكم قالب الكيك، بتعطيكم نفس النتيجة. هلا رح أدهن القالب عندي بالسمنة مش بالزبدة، وبدهن الكوب كمان وما بنسى أطراف الصينية. أنا بفضل ندهن سمنة بدل الزبدة أو الزيت لأي قالب كيك، بتعطي نتيجة أفضل بعد الخبز. جربوها ولو مرة واكتبوا لي رأيكم تحت بالكومنتات. بفرغ كل الكمية عندي بالصينية. قطر الصينية هاي اللي عندي 32 سنتيمتر. اسم الله تعد صينية كبيرة. بنفس الوقت أنا كنت عم حضر الغدا، كنت عاملة كوسة محشي بدون لحمة وبس بالخضرة والبرغل. هلا شوي تاني رح فرجيكم هي كتير طيبة. دخلت الصينية على الفرن. الفرن محمى مسبقا، درجة الحرارة 180 شاعل فقط من الأسفل. أول ما بشوف الكيك انتفخ وارتفع وحمر أطرافه، بشعل لمدة دقيقتين من فوق، وبس ياخد لون أشقر حلو. هلأ بتشوفوا كيف بلش ياخد اللون الحلو بهذا الشكل. بطفي الفرن وبكون الكيك صار جاهز عندي. ما تخافوا على الكباية أبدا، ما رح تنكسر بوعدكم. مع أنه الكباية اللي أنا استخدمتها طويلة وكانت قريبة جدا على النار، ومع ذلك ما طقت، يعني ما انكسرت وطلعت من الفرن ما بها شيء. انتوا إذا بتحبوا فيكم تختبروا استواء الكيك باستخدام العود الخشبي أو بسكينة رفيعة. بتشكوها بالكيك، إذا طلعت بدون ما معلقة عليها شيء، معناتها خلص صارت جاهزة. شفتوا منظر شو حلو؟ وشو بحكي لكم على الريحة. ريحة كيكة البرتقال لفت البيت لف، وأكيد الريحة نزلت لتحت على الشارع.
هلا بعد ما طلعناها من الفرن رح شيل الكباية مباشرة بعدها سخنة، مع اني ما يعني مسكتها بهيدا الكف تاع الفرن بس برضو سخنة. زحطت من ايدي من الحرارة، مش مشان شي، هي بتنشل بكل سهولة، بس الحرارة اللي خلتها تفلت من ايدي. شايفين الكباية كيف طلعت الصاغ سليم ما بها شي، وبتنجلى معنا بكل سهولة. وطلع عنا شكل الكيك كأنه عاملينه بقالب الكيك. يعني هيدي الطريقة فيكن تتبعوها إذا كنتوا حابين تحصلوا على هيدا الشكل. بحب أنا هيدي الكيكة بالتحديد هي وسخنة ادهنها بمربى المشمش، بتعطيها طراوة وطعم أطيب. بعد ما تبرد بتعطيها هيك هشاشة. رح اخد عندي بكوب على جنب قدر ملعقتين طعام من مربى المشمش، وبدهن وش الكيك بوسط الفرشاية. دهنة بسيطة، نحن هون ما عم نسقي الكيك، لا، نحن بس عم ندهن وشها ونعطيها هيدي اللمعة. هون بنفس الوقت أنا كنت حاطة الغدا على النار، كان طالع عبالنا الكوسة المحشي بالبرغل والخضرة. هيدي الوصفة أنا بعرف كتير ناس اللي هلأ عم تحضرني رح يستغربوا إنه ما بيعرفوها، وأكيد في ناس بتعرفها. هاي وصفة نباتية ما فيها لحوم أبداً. بنختار حبة الكوسة يكونوا كبار، يعني كبار لعند 15 سنتيمتر، ايه ما تستغربوا. ومنحشيها بالبرغل الأسمر الخشن والخضار، ومنحط بقدونس وبندورة ونعناع وبصل أخضر ودبس البندورة، يعني رب البندورة. فهون بدي احكي شغلة، انه هاي وصفة صيفية، يعني اكترية العالم اللي بتعرفها بتعملها بالصيف، بس نحن على كتر ما بنحبها بناكلها بالصيف وبالشتاء. والمي تبعها ما تستغربوا انه خفيف، هذا المي رح ينكب بعد الاستواء، رح اتخلص منه. تستوي الكوسة، بشيل الكوسة من الطنجرة، بنحطه بصحون التقديم او ببايركسات كبيرة، والمي اللي انسلق فيه بينكب. طعمته جدا طيبة. بحسها وصفة خفيفة، وقد ما تكتروا منها ما بحسها إنه هيك بتقل على المعدة، لا. يعني بتعملوا 3 كيلو 5 كيلو وبيخلصوا بسرعة على كتر ما إنهم خفاف وطيبين. والأحلى من هيدا كله إنه ما بياخدوا وقت بالاستواء، دغري بيستوي معكم. غير الكوسة يلي محشي لحمة وبدبس رمان أو باللبن، لا، هي الوصفة غير تماما. إذا حابين تعرفوا طريقتها اكتبوا لي تحت بالكومنتات، بلكي بجرب نزل لكم إياها بأقرب وقت. طبعا إذا شفت في عدد كبير طالبينها، فأكيد ما رح أتردد وصور لكم إياها. بهالأثناء أنا كنت تاركة الكيك تبعنا بالفرن، بس طبعا الفرن كان مطفي، بس باب الفرن كان مسكر 3/4 تسكير تا ما يعجن الكيك عنا. استوت الكوسة مثل ما شايفين، أنا سكبتها ببايركسات، شايفين ما أحلاها، لا تقاوم. دقت قدامكم هاي، فرجيكم قلبها من جوا. هيك لمحة على السريع حبيت فرجيكم الغدا تبعنا لليوم. قلبها من جوا برغل مع الخضرة، أكلة نباتية وصحية بامتياز. أكتر شي هي صراحة بأيام الصيف بتحسوها بتبل القلب، بس مثل ما قلت لكم نحن لأنه منحبها بنعملها صيف وشتاء. بنرجع لكيكة البرتقال، حبيت أقلبها تفرجيكم اللون اللي بنحصل عليه إذا دهناها بالسمنة. ما شاء الله، شو رأيكم؟ صينية الكيك غير شكل، بمكونات بسيطة ومتوفرة بكل بيت. بتحضروا أطيب صينية كيك عائلي بحجم كبير. دهنت وشها كمان بمسحة صغيرة من المربى تنحصل على هيدي اللمعة. وهيك بتكون كيكتنا صارت جاهزة. قطعنا منها قطعة، شايفين بعد الدخنة عم تطلع منها بعدها سخنة، لأنه مثل ما ذكرت لكم كانت بالفرن. بس ما تسكروا باب الفرن أبدا لأنه بتعجن. أنا لأني كنت مشغولة بتحضير الغدا فرجعت رديت على الفرن لبين ما كانت فترة شوي، بس تركت باب الفرن مفتوح شوي. ما شاء الله، منظره مشهي. كيكة البرتقال بهيدي الأيام اللي نحن فيها، خاصة هلأ موسم برتقال ولا ألذ. أكيد هيدي أحلى لحظة بكل الفيديو إني دوق وأعطيكم رأيي. فعلا عن جد ما بتلحقوا تحطوا اللقمة بتهمكم إلا بتدوب، بتدوب دوبان، ما بتلحقوا تعلكوها. جربوها واكتبوا لي رأيكم تحت بالكومنتات، حبي أعرف رأيكم. وإذا شفت مثل ما قلت لكم عدد كبير طلب الكوسة رح جرب نزل لكم إياها. هون بيخلص الفيديو تبعي أحبائي، ملتقانا بفيديو جاي. آخر شي بقلكم إني بحبكم كتير. باي.